السلام عليكم، شخباركم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة. فيديو جديد ووصفة جديدة ان شاء الله مع عيوش. وقبل ما نبداو هذا الفيديو نقول لكم مبروك واجركم وباش ما تمنيتو باذن الله. اليوم ان شاء الله غنوجد انا وياكم هاد المملحات هادو اللي كيجيو مقرمشين وكيجيو خاوين من الداخل بواحد المنكهات موجودة في كل دار، والطريقة ما كاين ما اسهل منها. علاش لا نبداو نوجدوهم نحطوهم على طاولة ديالنا على طول السنة، يعني لانهم ماشي شي حاجة اللي هما صعيبة. نقولوا بسم الله وندوزو نشوفوا طريقة التحضير والمقادير. عندنا هنا كيلو ديال الدقيق ابيض، ذلك نحتاجو ملعقة صغيرة ديال الفلفل الاسود، ملعقة صغيرة ديال الثوم باودر، ملعقة صغيرة ديال البصل باودر، ملعقة كبيرة ديال الملح، وملعقة صغيرة ديال السكر. اللي ما عندوش الثوم باودر ولا البصل باودر يستغنى عليهم، لكن هما كيعطيو مذاق احسن في هاد العجينه ولا هاد المملحات. غنحتاجو كذلك ملعقه كبيره ديال الخردل ولا لاموطار، 4 مثلثات ديال الجبن، 80 مل من الزبده المذابه، كذلك 80 مل من زيت الزيتون والزيت المائده مخلطين بجوج. غادي نحربل هاد الدقيق هذا مع هاد المكونات كلها، ومن بعد غنبدا نضيف الحليب. عندي هنا 180 مل ديال الحليب اللي هو دافي، وغادا نجمع العجينه ديالي بالماء كذلك اللي هو دافي. غادا نجمع العجينه ولكن ما نخليهاش قاصحه وما نخليهاش رطبه، خصها تكون بين وبين، ما تكون قاصحه ما تكون رطبه. وهذا هو القوام اللي كنقلبوا عليه. هنا دابا ان شاء الله انا نقطعها لثلاثه الكويرات. نتوما لكم اختيار، بغيتو تقطعوها 4 الكويرات، بغيتو تقطعوها على جوج. نتوما ولكم اختيار. شوفوا العجينه من الداخل ما دلكناها ما والو، ما شاء الله كتجي يعني مثقبه من الداخل. يعني هذا كيعني ان العجينه ديالنا راه ناجحه، وحتى المملحات ديالنا ان شاء الله راه غادي يطلعوا لكم زويونين ومقرمشين. غادا نخلي العجينه ديالي ترتاح واحد 5 دقائق بما وجدت المنكهات. هنا عندي 3 المنكهات، نتوما شحال ما قطعتوا العجينه ديالكم شحال ما غتنوعوا في المنكهات. المنكهات راه ما كاين ما اسهل منها، اي حاجه عندكم في الدار غتستعملوها. القطعه الاولى ديال العجينه غندير لها النكهه ديال الزيتون الاسود والفرماج محكوك وملعقه صغيره ديال معجون الطماطم. هنا الزيتون انا ما طحناش، غير مقطعه طريفات صغيورين باش مني نكون كناكل في الملاحه ديالي نحس بدوك الطريفات ديال الزيتون. هنا العجينه غادا تجري لكم شويه لان كاين الزيتون فيه الماء، وكذلك معجون الطماطم. عاد تزيدوا شويه دقيق صافي وغتجمعوها، ما غدلكوهاش بزاف، هي كتحاولوا باش تدخلوا داك النسمه ولا داك النكهه مزيان في العجينه باش تسرح مع العجينه كلها صافي. وغادا تحطوها ترتاح كما كتشوفوا ما شاء الله. داك الزيتون كيجي باين. كناخذوا القطعه الثانيه من العجينه. النكهه الثانيه ان شاء الله غادا نديروا الفلفل الاحمر اللي هي بابريكا، وكذلك الحار السودانيه، وملعقه صغيره ديال القزبر معدنوس اللي هما مقطعين صغار. صافي وغادا نبدا ندلك العجينه ديالي حتى نتاكد ان العجينه خدات اللون ديال البابريكا والسودانيه، باش ما تبقاش معكم العجينه جهه بيضاء وجهه حمراء. حاولوا انكم تدخلوها مزيان هذوك الالوان ديال البابريكا والسودانيه في العجينه ديالكم. كما كتشوفوا ما شاء الله كتجي زوينه ولون واحد، ما كيجيوش فيها يعني داك اللون الابيض واللون الاحمر. ضروري تاكدوا ان العجينه كلها خدات اللون ديال هذوك المنكهات اللي حطيته. والكرة الأخيرة درت فيها الزعتر والجبن المحكوك. بنفس الطريقة غنحاول أنني ندخل الزعتر والفرماج في العجينة ديالي. أي نكهة من هاد النكهات بغيتو تبدلوها بغيتو تعوضوها بحاجة أخرى تقدو تعوضوها، لكم نتوما الاختيار. شدينا الكويرة الأولى اللي درنا فيها الزيتون غنقطعوها على شكل كويرات صغار.
يكونوا متساويين، من الأحسن يكونوا متساويين، ما قديتوش تقطعوهم نفس العبار ديروا ميزان وقطعوهم. من بعد ما سالينا التقطاع ديالهم بدينا كنحربلو كل كويرة غنحربلوها بوحدها، يعني على شكل قطيب طويل، بنفس الطريقة حتى سالينا الكويرات كلها. من بعد ما غادا نديروهم في مجمد، ما غندخلوهمش للفران حتى شي حاجة. من بعد ما سالينا كاع الكويرات ديالنا كنبداو نقطعوا هذوك القطيبات اللي عندنا. كاين اللي غادي يجيهم صعاب، من الأحسن يديروهم في المجمد واحد 4 دقائق 5 دقائق يشدوا روسهم ويقطعوهم بالموس، واما تدخلوهم الفران يشدوا شويه اللون الابيض وتخرجوهم وتقطعوهم. هنا ملي تكونوا كتقطعوا في هاد القريشلات ولا هاد المملحات ديالكم، واخا يطيح لكم واحد على واحد، راه ملي غتدخلوهم فران وغادي يطيبوا كينفصلوا مع بعضياتهم بكل سهوله، يعني ما غاديش يكونوا لاصقين مع بعضياتهم. وهنا من بعد ما قطعت كاع هادوك القطبان اللي كانوا عندي غندخلهم الفران على درجة الحرارة 150. ما تجهدوش البوطة، اللي عندهم الكتريك 150، اللي عندهم الغاز عيشعلوه من التحت شوية يكون ناقص، العافية تكون ناقصة، ويخليهم يطيبوا على خاطرهم حتى كياخدوا داك اللون الذهبي ديالهم وكيخرجوهم. هذه الكويرة الثانية كما كتشوفوا معايا طلقتها مزيان، خصها ضروري اطلقوها مزيان حتى تولي رقيقة. قد ما رققتوها قد ما كيجيوكم مولحات ديالكم زوينين. انا غادا نقطع هاد العجينه ديالي بهاد القطعه هذه اللي شكل وريضه، نتوما قطعوها باي قطعه عندكم واي شكل بغيتو نتوما تستعملوه ديروه. انا كنعطيكم هي افكار وانتم نوعوا على حسابكم نتوما. من بعد ما قطعت العجينه ديالي كلها كما كتشوفوا كيجي الشكل ديالهم حتى هما زوين. الكويره الاخيره اللي درنا فيها الزعتر والفرomاج كذلك غنطلقوها. من الاحسن انكم تطلقوا العجينه ديالكم بين جوج اوراق ديال الزبده ولا البلاستيك الغذائي، غير باش تسهل عليكم الطريقه ديال التطليق ديال العجينه. كنعاود ناكد عليها، خصها العجينه تكون رقيقه بزاف باش يجيوكم القريشلات خاوين من الداخل ومقرمشين. هنا شديت الجراره وكنقطع شرائط طوال. من بعد ما قطعتهم شرائط طوال غنقطعهم الطول اللي بغيتو. انا هنايا غنديرهم قصار شويه، واي قطعه عندكم تقدروا تستعملوها، اي قطعه عندكم اي شكل ديال القطاعات اللي عندكم تقدروا تستعملوهم في هذه المملحات. صافي هنا من بعد ما قطعت هاد الشرائط ديالي بغيتو ديروهم على هاد الشكل هكا، واما تدخلوهم هكاك الفران وتخرجوهم. كتجي هاد الكويره الاخيره اللي فيها الجبن والزعتر كتجي مذاق ديالها رائع الصراحه. وهادو هما المملحات ديالنا من بعد ما طابوا كما كتشوفوا معايا ما شاء الله كيجيو مقرمشين وكيجيو خاوين من الداخل. كنتمنى ان هذا الفيديو تكونوا استفدتوا منه، ولا استفدتوا منه ما تنساوش عيوش في اللايكات والشير بين احبابكم صحابكم. اللي باقي ما شاركش في قناة عيوش يهبط ويشارك ويضغط على الجرس باش يوصلوا كاع الجديد. وفي الاخير كنقول لكم مبروك عواشركم وبسلامة.